يا بن عمي، الوداد البيضاوي، لا، الوداد الرياضي في كأس العالم للأندية. الوداد العالمية جدك داروا القرعة البارح. إذا الوداد بن عمي العالمية على خطى الرجاء العالمي، مزيان مزيان إلى حدود الآن. ولكن ملي غادي نمشيو نشوفوا مع من طاح في المجموعة، أنا أتأكد أكثر بأن الوداد غيدير شي حاجة، غيتأهل من الدور الأول. غتجيكم غريبة هذا الفيديو هذا، عقلوا عليه ورجعوا عنده. الوداد الرياضي سيتأهل عن هذه المجموعة، صدق أو لا تصدق. هكا الحدس، الحاسة العاشرة نتاعي قلتها. ايش غدير المدرب ابن عمي هذاك موكوينا ياك؟ هذاك المدرب قال لهم في التصريح الاول البارح، قال لهم غوارديولا، بالمناسبة تحياتي غوارديولا، راه انا هو غوارديولا ديال بلعاني، ولكن ما بغيتش نقرع باش ما نتخاطاوش العباد. الله يصدق، هنايا فين ما خرجت ما كاين غير تصاور داكشي نتاع السيلفيات. ايوا ما فيا ما يدوز جوج ديال الساعات باش نخرج غير من ايوا ما علينا. قال لهم بان انا الحلم ديالي، كان الحلم ديالي انني نتلاقى شي نهار مع غوارديولا، ودابا راني فرحان جدا انني سانافسه. والماتش الاول يا جدك، واش مني تكسي المدرب؟ زعما ما لقيتي ما تتمنى، زعما ما قلتيش زعما نتمنى نلعب مع هذاك الفرقة نتاع الميريكان، الفرقة نتاع ليبرتادوريس، شي فرقه اخرى من اسيا من غير العين، انت يعني مانشستر. ولكن مع مانشستر غيتعادل هاد موكوينا هذا، اذا خلاه يتمنى، لان يتمنى يقدر ملي تبقى سيمانه البطولة العالمية غادي يعيط للبنزرتي، الو البنزرتي محتاجينك برشا برشا، اجي عندك يتمنى ديرها. خلي هذا، انا هاد المدرب هذا يعني ما نعرف الخاطر، قال لي هاد خونا هذا غيدير شي حاجة، خليها يتمنى. اي والله هضر عليك. المهم بالنسبة للرجاء العالمي كونوا هانيين، راه تما الرحيمي الممثل تاع الرجاء، واخا غيلعب مع العين، ولكن انا متاكد بانه يعني ترجاويت كاينه في الدم. اذا لاعب واحد ولا بلاش، معليش. ايوا وبطبيعة الحال غتشجعوا الوداد، الرجاويين ديالنا الله راه عليكم، هذيك راه دابا السمية ديال المغرب، هذاك الوداد ما غيلعبش بسميتو هو. ايوا كلشي غنشجعوا الوداد، اولا بعدا نخليوه غير يخدم شغلو، ما نديروش بزاف تاع التحليلات ياك، نخليوه داك الشيء حسي بالسيف السكات حتى يفاجئنا، تنلقاوه في الدور الثاني. شكون عرف؟ راه حتى الركراكي ملي مشى لكاس العالم كنا كاملين كنقولوا ودي كي غيدير لها، كي غيدير مع اوكرانيا، كي غيدير مع بلجيكا، كي غيدير، كنا شوية داك كندا كنقولوا غنتعادلوا معاها. المهم الجماهير ديال الوداد مبروك عليكم. عارف دابا هاد 5 شهور هادي 6 شهور غادي دوز عليكم ثقيلة، لان كلكم كتستناو امتى تفوحوا علينا. وي عرفتي الا فتو الدور الاول لا صافي، لا ما كاينش اللي يهضر، لا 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 لا، نتوما يعني هما رغم ان الرجاء حتى هما عندهم تاريخ، عندهم تاريخ في هادشي نتاع، ولكن داك الساعة كانوا غير شي 6 8 د الفرق، دابا 32، دعوه صعيبة اسيدي. ما تمشيو فوق النصف، فوتوا الدور الاول ونمشيو حبه حبه معكم صافي حتى نوصلوا داك النصف. اي اصبحت حليما اكثر من القياس. ايش غدير؟ راه الحليمون راه دارها الركراكي، دارها الركراكي. يلا bye bye، بسلامه، مبروك على الوداد مرة اخرى، ومبروك علينا كاملين، وان شاء الله يا ربي نفرحوا مع الفرقة تاعنا. ايا bye، بسلامه، bye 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 bye, bye.